أوجهها إلى كل المسؤولين بدون تحديد أي اسم. مقطع من قصيدة تقول: إن كنت لا تدري بعد ليش العتب، هاي المصيبة بعينها، وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم، وعيب على مثلك للحمية يشيلها. إن كنت لا تدري بعد ليش العتب، هاي المصيبة بعينها، وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم، وعيب على مثلك على الحمية يشيلها. مهجر الناس وصفت بخيم تعيش، وانت قاعد بقصر حراسة الله يعينها، وشلة من الأقربين بس رواتبها تحل المشكلة وتزيلها. صار بالخدمة. إن كنت لا تدري فتلك مصيبة، إن كنت لا تدري بعد ليش العتب، هاي المصيبة بعينها، وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم، وعيب على مثلك للحمية شيلها. مهجر الناس وصفت بخيم تعيش، وانت قاعد لي بقصر حراسة الله يعينها، وشلة من الأقربين بس رواتبها تحل المشكلة وتزيلها. قوم اطلع شوف بالناس ايش تصير، وداو بعض جروح عشقيتها. قوم فرح لك طفل من الايتام، عيب والله بلا ملح سويتها. قوم نفذ لك وعد من الوعود، الكلفة من تصير تحملها الاجواد، وانت وسفة على الارض خليتها. اذكر الناس ايش كنت تحكي وتقول، وكم وعد بس بالحكي وعديتها. البلد رايح منتهي وكله دمار، وانت لاهي بزيدها وعبيدها. ناسك طلعت الك بالانتخاب ووقعت لك بالقلب قبل ايدها. هسه تدعى الله كل وقت واذان ايام بن صبح الجريذ يعيدها. السلام عليكم ورحمه الله. غائب.